بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض ونتبوأ من الجنة وأورثنا الأرض ونتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم